الدراري، دابا خونا هذا كيدير تيك توك قفاره. هنا يلا وصلنا للمطار ديال اسطنبول. الصراحة المطار ديال الروعة. دابا نصلي. Alors هذا هو الكود باش غادي نتكونيكتا في la wifi. ضروري خاصني نهضر مع مالين الدار. انا اخوان غنصلي هنا والحمد لله. دابا ملي صليت نمشي ناكل. واقسم بالله العلي العظيم ما كاين ما احسن من الماكلة ديال المدام. المدام كدير ماكله بنينه على هادشي، الله يسمح لينا منها وصافي. لا سكول. واو على sprint درنا. اوف يمكنش اصاحبي. الحمد لله باقي لنا. كيصحاب لينا هما غيمشيو، كيصحاب لنا تحط لنا حيت déjà طيارة يجينا فيها دار واحد البطاخ. الحمد لله شديناهم هما الصباح. عندك هادشي انت كتجري ولا تابعك بحال الارنب ديك اللي كتجري. عجباتك هاد الفوتين كيف ناضي سخوت والدي. هي ماشي فوق معايا لا كلين، هي لا كلين اصاحبي. كنحس بهذاك العصير اصاحبي كيوصل يسني فيه. هادشي واحد الجريه جرينا ما يمكنش. انا دخلت معايا الصاك ديالي وغادي نبدل هذا فاسك، نقدر نلبس قندوره هما وزهرهم. اقرب لحاجة لقيتها في هذا الصاك هي هذا ديال بي جي، انا غادي نلبسو. نقدر ما نصور لكم حتى حاجة. عرفتي هاد الجريه صاحبي والله حتى هنا جابوا لينا المنيو باش نشوفوا شنو بغينا ناكلو، ولكن ما قدرتش ناكل مع الطيارة. مع طلعات بينا ساعة ونص وهي كتلعب، ما قدرتش نصبر، جاتني واحد الدوخه حاشاكم بغيت نتقيه الصراحة، ما بغيت تخرج حتى شي حاجة. بقيت صابر، نعست 4 السوايع ونص. Une fois فقت مشيت توضيت وصليت. Please claim your baggage at baggage claim area upon arrival. وهنا رجليا تنفخوا بزاف، واخا ما كنت لابس les espas حيدتهم، ولكن رجليا تنفخوا واحد الدرجة ما يمكنش، ما بقيتش قادر نحرك صباعي. جواد شي بلاصة هنا الله يحفظك. لا يوم يدير لا ما بقى عندنا كيفاش نهزو هادشي. الصف مشي يوم هنايا ورجعو من هنايا وسير من هنا. الا ما عشتش ديك الحنش الصغر باش يطبعوا لك الطبعة ساعة ونص حنا واقفين، عرفتي صعيب الحال. ها الباليزه نتاعي دابا direction l'hôtel. دابا actuellement في المغرب 11:30 ديال الصباح، هنا عندنا 6:30 ديال العشية. هذا هو الطاكسي اللي غنمشيو فيه. والله الا عينا بزاف، 10 السوايع ديال الطيارة من تركيا لهنا la Chine، وعاد زيد ساعة ونص وحنا واقفين في المطار باش جينا النوبة باش نطبعوا في الباسبورات. الصراحة عيت بزاف. كي كان السفر الساعة العادة الحمد لله وصلنا بخير، الحمد لله الحمد لله. يلا تهلا. دابا انا باغي حاجة وحدة، باغي نعس. ايوا واحد ال view ناضي. دابا بدلنا الحوايج، غنخرجوا نضربوا واحد الدويره، حيت دابا راه عندنا 8:30 الليل في المغرب. يلاه عندكم نتوما جوج. ناخذ اخويا هادي، هذا حرام. هذا هو le bus هنايا في هذه المدينة، ما شاء الله. point faible ديالي، ال point faible ديالي هاد العمارة كاملة نايك، باينة غنلقى عندهم شي حاجة. دماغي غادي تحرق. العشاق ديال اديداس، شوف تبارك الله هادي كاملة اديداس ما شاء الله. واحد الحاجة كاينه هنا، واخا تكمل المشروب اللي بغيتي تقدر تعاود تزيد. هادي ما تصلحش في المغرب، حتى لا ديروها في المغرب ناري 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 كارثة، وحق الله حتى كارثة. الدراري حنا عندنا محطة ولاد زيان، بلاصة الرباط، بلاصة أكادير، بلاصة الرباط. هاي قالت لهم بلاصة شونغاي، بلاصة ايو. الدراري دابا خونا هذا كيدير تيك توك، طفرة. حتى الضواو كيساعدوك باش تصور. دابا غادي ندوزو من التحت باش نخرجوا للجهة الاخرى باش ما نقطعوش الشانطي. هنا كاين واحد القانون surtout في هذا الشارع مثلا، ما تقطعش الشارع، ما ديريش اصلا passage piéton، خاصك تدوز من التحت وتخرج من الجهة الاخرى. المهم هنا يمكن ال vlog غيسالي ديال اليوم، كيفاش بديت ال voyage، كيفاش ركبنا. نزلنا في تركيا، كلينا، عاود ركبنا باش جينا هنايا la Chine. الطويره اللي درنا vlog غيسالي هنا، وغدا ان شاء الله نبداو فيديو اخر. يلا تهلاو ليا في راسكم، bye bye. هذا الدراري هو لوطيل اللي بركنا فيه. دابا غادي ننزلو كاع هادشي اللي صورتو في ال PC. يلا تهلاو تهلاو. خديت واحد la douche زوينه، صليت العشاء ديالي وهو المغرب، وهنا غادي تكون سالات la deuxième partie من ال vlog ديال النهار الاول. بسلامه.